السلام عليكم، مرحبا بكم في درس جديد في قواعد بيانات. شرحت لك في درس سابق عن الإضافة، كيف تضيف. الآن سوف أشرح لك كيف تحذف، كيف تعدل. نرجع للمثال بالسكول سيرفر. لو أردت أن أضيف أعدل حقل مثلا، بدال يعدل هذا السجل، سجل علي جاسم. أريد أن أغير علي جاسم إلى علي، فقط علي. لذلك فايش أقول بالسكول؟ أقول أبديت اسم التيبل، سيت اسم الفيلد. ايش هو اسم الفيلد؟ يوزر نيم. باليوزر نيم علي جاسم اغيره الى علي. والايميل ابغى اكتب يوزر ايميل، اكتب اي واغيره الى ay@yahoo.com. ووير الشرط الذي يخصني يوزر اي دي يساوي net2 يوزر اي دي. طبعا هنا اليوزر اي دي 2 بمعنى علي هذا اليوزر. لازم يكون شرط التعديل شرط يونيك حمود. لا مثلا قلت له وير ايميل، ممكن اكثر من ايميل، عفوا نيم، ممكن اكثر من شخص نفس الاسم. ننفذ فقط هذه الجمله، اظللها واضغط ران يقول لك ون رو افكتد. ننفذ فقط هذه الجمله، لان اقول لك علي جاسم تحول الى علي. الان كيف اعملها بالاس كيو ال؟ لو جينا الاس كيو ال وجينا على فقره الابديت كويري، الابديت كويري كاتب نفس الجمله، ابديت اسم التيبل، سيت يوزر نيم، بارامتر يوزر نيم، ايميل بارامتر ايميل، وير يوزر اي دي. لو ترى ثلاث بارامترات هنا لدي، لذلك عندك ثلاث بارامترات تستطيع ربطها مباشره بالكنترول، اي كنترول تريد ان تربطها، كونكشن سنترينج، كويري او اي شيء، ويوزر نيم والايميل. انا سوف اعمل العمليه بالكود. فاذهب الى زر البوتن دوت ابديت. في الابديت اكتب نفس الحاله SqlDataSource دوت ابديت بارامتر لليوزر نيم default value txt name، update parameter dot user email default value text email، SqlDataSource dot update parameter user id default value text id. بعدين اقول له update records updated field cannot. لذلك الان انفذ واعرف نجلس من فقط نمر بارامترات لنتعلم شيء جديد، نفس عمليه الاضافه فقط انسert بارامتر تغير الى update بارامتر. الان طبعا انا ما عندي بيانات اشوفها، كلها بالقاعده بيانات، لذلك خلي شويه نعمل بروفيشنال، نضع جريد فيور. وانا اشرح جريد فيور بالتفصيل الان، سوف اشرح لك اياها بعد قليل بالتفصيل لنرى. الان فقط ربطناها ونقول له ريفرش للصفحه. جيد، ترى كل الايميلات وكل الاشخاص. يوزر نيم مثلا اي شخص، مثلا اريد اغير سالم الى سالم احمد، وايميله ابقيه نفسه، واقول له ابديت. حلو، سالم تغير الى انا اعتقد انا ضفته. ليش ضافه؟ بسبب انه ما لقى شخص يعني سالم احمد، منطقه الاي دي ما حددت له اي اي دي اصلا، انا صار كونفيوز. فالان اقول له الاي دي رقم ايش قد؟ رقم 5. انا لا اعلم ايش عمل اي اضافه، المفروض لا يعمل اي شيء، لكن ممكن خطا بالسكول. اقول له ابديت، الان تغير. طبعا هنا خطا الابديت، المفروض ما يكون بهذه الطريقه. اقول له يوزر نيم، هو بدا يضيف، لذلك خلينا نشوف ايش الخطا اللي عندنا احنا بزر الابديت، ايش كاتبين احنا. نقول له هنا ابديت لم يستدعي زر الابديت، المفروض هذا الخطا جاي يستدعي اجراء الاديت ولن يستدعي اجراء الابديت كويري. ناخذها الان المفروض الابديت سوف يعمل، لان الكود مكتوب هذه الميثود تستدعي ميثود اخرى مثلا. طبعا الان المفروض سوف يعمل بالشكل الصحيح. تكست نيم، طبعا هي هذه الفقرة انه تكست نيم، اقول لك انها فيها خطأ، انه جاي يستدعي ميثود والميثود غير موجودة اصلا، امسحها. ننفذها الان، نعمل ريفرش. جيد، مثلا اذا غير علي الى علي جاسم،
وابقي الايميل احافظ عليه. طبعا انا الان ليس لدي طريقه لارجاع سوف اشرح لك كيف ترجعها. رقم الريكورد هو 2، اقول لها ابديت، تغير علي لا علي جاسم، ايميل بقى نفسه. طبعا الان اشرح لك كيف تتم عمليه الحذف. الحذف هي نفس التعديل، delete from اسم التيبل where الشيت condition user id يساوي net 2 سوف يعطيك 2. كيف نعملها بالSQL؟ SQL نتعلم هنا ونختار نذهب إلى delete query ونلقى نفس الجملة delete from اسم التيبل where البارامتر هنا user id. فعند الديليت ترى مكتوب نتيجة زر الديليت نرسل البارامتر فقط، اليوزر اي دي نرسله له ديليت بارامتر ثم نقول له ديليت والريكورد از ديليتد. فلما تجي هنا التنفيذ تريد مثلا ان تحذف ريكورد رقم 10 لانها متكرر، كذا فتحذف ريكورد رقم 9 كذا. الان كيف اعمل هاي العمليه بالكود؟ ركز معي. هنا عندما قلنا له تلقائيا ترى من قلنا له ابديت ديليت بارامتر على سبيل المثال، تلقائيا هو سوى لك بارامتر خزن لك اياه كتاج، عرفه بالسيستم. السيستم SqlDataSource عرف ايش هو البارامتر يوزر اي. اما لما نكتبها بالكود SqlDataSource ما راح يعرفه. لذلك لو نجي هنا ديليت كويري وانا جيت ومسحت الكويري ومسحت كل شيء وجيت تعمل العمليه بالكود، طبعا انا ايش راح اقول له بالكود؟ راح اقول له بالكويري راح اقول له مثلا SqlDataSource دوت command type delete command type هي SqlDataSource command type text نوعها text وليس procedure. زين ايش اكتب بالكوماند delete command؟ الامر هي delete from admins where user admin. امر صحيح، لكن لو نفذت الكود هكذا هسه نفذ لنرى الايرور مسج. لو قلت ax.message طبعا ما راح يتنفذ رغم انه نفس الكود السابق في عمليه الاضافه، لكن لا ينتفذ هنا. ليش؟ سوف اشرح لك ليش. سوف هو يقول لك SQL اصلا ليش. الان لو قلت له احذف لي ريكورد رقم 8 المفروض اقول له اوبجكت ريفرنس نوت سيت انستانس، معناته انه لما انا قلت له ديليت عرفت ك variable، لكن variable ما اضفت SqlDataSource ما يعرف انه هذا الفيرابل، المفروض اضيفه. فاجي اقول SqlDataSource delete بارامتر دوت اد اسم البارامتر ديفولت فاليو 0. الان SqlDataSource عرف هذا البارامتر، لما قلت له ديليت راح يعرفه. لذلك اذا عملت هذه العمليه بالكود ركز ان تضيف البارامتر. الان ايش اعمل؟ الان جرب ان تحذف 8. حلو. الان ماذا لو اردت ان تعمل عمليه الاديت على شكل بروسيجر ستور بروسيجر اور يس الاديت اور السيف. السيف تقدر تحولها لبروسيجر وليس لكويري كما ترى هنا تكست، تقدر تحولها لبروسيجر. هذه السلكت بالافضل ان السلكت اذا حولها لبروسيجر اقول له سلكت كويري اذا حولها لبروسيجر. بكل بساطه اجي هنا اقول له جريت ايش اسمي البروسيجرات؟ سيلكت ادمن ايش يستقبل؟ ما يستقبل طاجر اي شيء از رجع هذه البيانات. اوكي بروسيجر هنا لنرى انه اركز لك على توضح لك العمليه. لو جيت بروجرامينج تختار ستور ذا بروسيجر، تختار نيو ستور ذا بروسيجر. لو ترى هذا ستور ذا بروسيجر، اسم البروسيجر ستور ذا بروسيجر ايش تسميه؟ مثلا سيلكت ادمنز. ايش بارامتر يستقبل؟ طبعا هذا البروسيجر مالي ما يستقبل بارامتر، تطبع انت مره البارامترات اللي يستخدمها. على سبيل المثال تقول له انا اذا اختار عن شخص معين وليس كل الاشخاص اقول له at admin name ايش؟ فيركار. المفروض احدد حجم الفيركار، يعني اذا ما حددت حجم الفيركار سوف يعتبره 1، سوف تصبح لي مشكله.
حدد حجم الفيركال. لا اذا لم تذكر فيركال سوف ياخذ حرف واحد، ترسل له حسين ياخذ فقط الاتش، لذلك حدد الحجم. هنا ايش as begin and so بالbegin اقول له select where admin name like هذا الادمنز بلس، بمعنى ان اقول له يابا دور لي على سلكت اجلب كل بيانات من جدول ادمنز عندما يكون ادمنز نيم مشابه لهذا الاسم. مثلا قلت له اتش اي حرف متبع بستار، بمعنى لو قلت له اتش اي واحد يبدا باتش يجيب لي اياه. هذا معنى من هذه الجمله. يقول لك invalid admin's name admin name سو شو اسمه الفيلد هنا user name وليس admin name user name. حلو قرأت البروسيجر. الآن كيف أتصل به؟ طبعا البارامتر تغيرت العملية، يعني هنا select بارامتر تغير صار store the procedure، واختار الآن البروسيجر لازم أختار اسم البروسيجر. ايش اسم البروسيجر هنا؟ فقط أكتب اسم البروسيجر وأقول له refresh، تلقائيا عرف شو يريد. قال لك use admin name. admin name اللي هو هذا الادمن نيم يجب ايضا ان ارسلها الان اقول له موافق. الان في البحث، في عمليه البحث البوتن الخاص بالبحث، او هنا سوف اترك هنا البحث، اضع هنا البوتن search. ايش اقول له؟ اقول له SqlDataSource دوت select بارامتر، اي بارامتر admin name اللي هو اصلا جاب select دوت default value ايش يساوي؟ يساوي text name دوت text. الان لنجرب هذا. الان سيكون لك برنامج جميل جدا. بعد عدة دروس تكون قد فهمت كل شيء. طبعا هنا ما حددت له اي شيء، لو قلت له اتش اي واحد يبدا بحرف الاتش سوف يجلبه. لو قلت له ما تغيرت له اي شيء وقلت له بوتن ما جاب لي اي شيء، ما قلت له اي شيء يعني يجيب لي. مثلا قلت له سبيس، قلت له اي، عندنا واحد يبدا بحرف الاي، ما عندنا واحد يبدا بحرف الاي. لو جيت ادمن ستيبل المفروض علي حرف الاي كابيتال اس سالم، هذا علي، والبحث عن اي شخص ممكن تبحث. امر جميل، ونلتقي ان شاء الله